إلى من حق الدولة الجزائرية. سيادة الجزائر لا تناقش، ويمكنها إلغاء أي اتفاقية لطالما يوجد نية غير حسنة بالترويج للسياسة توسعه وأهمية من طرف الجارة الغربية. العلاقات مقطوعة، نقطة إلى سطر. الجزائر تتكلم بالواقع وتواريخ، أما المغرب يتكلم بالعاطفة، وهذا تنجم عن الصحراويين بعد استقلالهم من حروبهم. الله يرحم الزعيم هواري أبو مدين ورحم الله. سمعوا معايا هاد الفلسطيني اش كيقول. لا قال لك الصحراء ماشي مغربية، وسير تتحارب، سير حرر الارض ديالك، سير الارض ديالك داوها اليهود سير حررها. يعني الا جينا نبقاو نهضروا بحال هكا راه حتى واحد فينا ما غيبقى.